هنأ الاتحاد الآسيوي لكرة القدم عبر خطاب بعثه إلى نادي الهلال والاتحاد السعودي لكرة القدم على نجاح تنظيم لقاء إياب نهائي بطولة دوري أبطال آسيا لكرة القدم لعام 2014 واللي احتضنه استاد الملك فهد الدولي بالرياض، مشيدا بالإخلاص والجهد والعمل الجاد من الاتحاد السعودي لكرة القدم ونادي الهلال، مشددا أن التنظيم والاستضافة الرائعة لوفد الاتحاد الآسيوي وويسترن سيدني الأسترالي يؤكد تطور كرة القدم في المملكة والاحترافية الكبيرة التي يتمتع بها النادي والاتحاد السعودي، متمنيا أن يكون نجاح التنظيم داعما للاتحاد السعودي في استضافة مسابقات أخرى. وقدم الاتحاد الآسيوي تهنئته لنادي الهلال لتحقيق المركز الثاني إضافة إلى جائزة اللاعب النظيف في البطولة. أبو خالد غرم العمري، لو بسألك يعني هذه التهنئة اللي وصلت لنادي الهلال ووصلت للاتحاد السعودي لكرة القدم، ما تشوف أنه يعطيك مؤشر أنه المقبل راح يكون أفضل للأندية السعودية والمنتخبات السعودية في الاستضافات القارية، خاصة إحنا من زمان ما استضفنا بطولات قارية في السعودية؟ شوف، أنا عاصرت بطولات كثيرة في الاتحاد الآسيوي. أعتقد المملكة العربية السعودية ما مستنى الشهادة من الاتحاد السعودي، الشهادة بحسن التنظيم، لأنه معروف من أفضل الدول اللي تنظم المملكة العربية السعودية، وأكبر دليل عدم الشكاوي من الأندية اللي تجي المملكة العربية السعودية. ما بالك لما ينظم نادي زي الهلال، زي الاتحاد، الأهلي، النصر، الفرق الكبيرة. أعتقد أنهم مش محتاجين شهادتهم، إحنا محتاجين من الاتحاد الآسيوي أنه ينظم نفسه شوية، أنه ينظف حكامه كمان.